الزلف لا ونس فيس ونس لاشان بيض بلوغ الساكي ونتفغرا ولا شلي بلوغ سيفارا ولا والو نقيم ديك وخام انا نهضر في اون سوجي تري امبورطون اتاسي هادي تشي لي ميساج سور لا باج نا فيسبوك ميم سور كونت بيرسونال لي مدوكال لي تون سقساين فو خديم ذاكي دي تمورت كوريا هي مقبلة نظر فو خديم ذاكي دي تمورت كوريا نظر في الفيزا ام كتشمل تمورت كوريا يعني مثلا باش تروح دار كتموت من كوريا الا كان فيزا توريستيك فيزا توريستيك باش تكشمو تموت من كوريا فيزا توريستيك زين سالم تحوج كان دوسي سامبل اوردينير ميم لانو كاع هادي تسكانينا وكدوسيني تمد الناس ند الفيزا يعني تحواجم دوسي الفيزا لا كوري لقاون 6 فيش دو باي 6 فيش دو باي بلوس اتيستاسيون طرافاي لافيلياسيون لا كناسنا لا كاسنوس relevé de compte minimum 1300 euros, téléx billet, réservation d'hôtel, la photo, les frais باش تديبوزي سي 40 دولار تاع 450,000 500,000 الجزائر باش تديبوزي زعما واحد ماني كتديبوزي دوبري دو لومباساد لا كوري دو سود الا ندي حيدره تسعه عندي كتلونطارتيا ما تديبوزي دي ماني تسعه لونطارتيا ما تمد دي لاجونس الدوسي كي ديبوزي ولا لونطارتيا ولا والو او ديوي ديريكت الفيزا نيك تريكوبير دا باسبور نيك سي لاجونس ني ما ديبوزي ايماني كثين ناد تروح ديبوزي ايماني كتخلص لي فريني و 450,000 و 500,000 هكنيكات بعدك تسولن الانترفيون تخمض لونطارتيا ديالنا دي لومباساد فري كتفكن الفيزا نيك ديلي تريتمون 7 ايام من 10 ايام هكنيكات ما الا دي لاجونس كي ديبوزي نتاك دياوين كلش خدمت لاجونس خدمت اونتر 20,000 دينار جوسكا 35,000 دينار اكي ديبوزي ايمانيس نا اصمود لا باسبور نتاك ديال الفيزا نتاك خمنا الدوسي اك دياوي الفيزا ني خدمت غير 35,000 جوسكا 50,000 دينار اي ميتو بضد الفيزا باش تروح ضد تريزيرفي ضد تروح ضد سي الجزائر غير داك موسم كوريا لكن ثوار شويه ديال لاباف ارثورا وعاد نفهم اشو دلاستوس يقلقنا تخمم باش تعدي ضد ديريكت اطاسي دي تروحون توضن دا لايروبور غادي راح يعطيك لاباف ثنرنا لا صال ديالنا تسقسين خمم الانترفيو غتغلط كان شويه نا تسيتي قدام كان باغ اكزومبل تسيتي داكي تمدينه انصان ايتيون ديريكت تقدر نقلافيو ديو غالن سينا باسكو انصان كاين ايتيون معروف الضعرف نيكلان داكي فان بلي ما تهضر داكي تحرق تشغل دارا فيها كارن ديريكت سينا سي لايروبور لاني كنكوني اشد نقارب باش يوكن تعدي غد اطاس لاني كتقول عندي سقساين قام دم نروح نقاس شخ من مودياس نيزاس توساكي تعدين نورمال باش تروح ضد سي الجزائر الا قاتيفيتي لي كومباني ايريان بعرفنا كي قطر ايروايز نغا فلاي امارات كاع كان تيفيتي عطاش ما تروح ديك سنتي بان بلي عرفني دي روحنا لداخل دينا دي لابوف ما ترصد كي داروا ديريكت في البومبيو تروح ضد دي اير توركيش ديجا ما تروح دي اير توركيش تخمم لي سكال دي لا تركي ما تركب ضد سي لا تركي هذا كانت مورتن كوريا زعما تفض ديمانيك تي لو سول الجيريان اكلان داخل لا ماجوريتي دي تروحون دي اير توركيش سينا سي تمور في لا تركي ديريكت هذاك لا كوري دو سود يعني تفض لي زالمون لي روس لي كوريان لي ترك لي فرونسي وكاع كيركو تروحون دي اير توركيش ذانيك ما تروح ضد الا تروح ضد سي الجزائر تريزيرف تروح ضد سي الجزائر ديمار ضد سامتي باش تصاوب ضد داك ديمونج داكي سي الويكاند ميم ما تعدد ديال لاباف والجزائر نارا اطاس وذانيك مثلا اطاس تروحون انت واحد يعطيك لاباف تفطي تركيكي زيتير كونيكات ايفنت كلش كود بالنسبه لي كواد دينا كشي كنا كرنا لاصال ذانيك ذاك يتسقسينا من بعد كشي تغلط ديال الهضره اطاس تروحون سينا لونجلي بعد تحصلوا اكرن الا كتروح ضد سير كونفيونس كيمانيك تبقى الضرا بيان رازي بيان ابيي تبان بصح على توريست غتعدي نورمال ما توضع لابون باش تكلا باسبور غتموق لا باسبور نتك ما تصطابي تخدم لي زومبرينت تخمض لي زومبرينت نيك زويره 4 يضوز انك ديريكت غتخمض لومبرينت بي غتكسطي فاسنيك تعاود تخمض سينا كي يضوزاني دوزناكي بي تموقل دي ثمريت 3 مريض ديالنا باش تخمض لا فوتو بي كاشي باسبور نيك تعدي نورمال حيت مثلا الا قلعب يتقوا دار لا انت الحاجه تعيطني
زمرت واحد دارت ديريكت الجزائر، واحد ديريكت تموت لا كوري، زمرت واحد ديريكت واحد لا ماليزي، سي لا ماليزي تريزيرفي تقيمضي لا ماليزي 4 جور 5 جور في تروح ضد تريزيرفي ضد تروح ضد شمال الدار داك لا كوري تاعنا طاسيك خدمنا تروح لا ماليزي تروح لاندونيزي لانه داني رموكش من تسين روح ديريكت وبين الفيزا لاشين داني كتروح لاشين قيمه 10 ايام سي لاشين كشمند تبان بصح هذا توريست تحويصات تعدي ضد نورمال ابري مي تكشمل خمضات باش على كيف كشمل تمورت لا كوري ذاك يتمثل باش تبرولونج هذا السيجور نيك نهار تصاد ان ريزيدونس بيرمانونت تقيم ذاك الا نتسنى في الحوايج المارياج افيك اون كوريان داك حاجه هيك خاصها راه طاف باسكو زيني واعره لا لا دوزيام دي شوز از دوموندي لازيل بوليتيك نا هومانيتير ذاك يدي ثمورت كوريا الطاسي يخدم لي فلوغ الطاسي يخدم اللايف قالنا كار واحد كان يسهل ذاك يدي ثمورت لا كوريا تريكلي الكوا ولا شريك الكوا ضيف مثلا اوك لي زالجيريان لي تونيزيان لي ماروكيان لي زافريكان اون جينيرال شكرا بني يقيم داك يخدم دوموند دازيل سوا بوليتيك نا هومانيتير ليسونسيال يخدم اون دوموند دازيل باش تخمض لا دوموند دازيل كيما تصاوب الدار داكي تروح نابورت كال بيرو ديميغراسيون دوموندي لو فورمولير ني باش تخمض اون دوموند دازيل كيف كان الفورمولير ني ديك اونفيرون 15 باج هكنيكات تعمر لي كوردوني نك تعمر 30 تخمض اون هيستوار تحكو ضد اشو كيضران ديك ثمورت نيكنا اشو تقال ديك ثمورت نيكنا ذا شو كيجانا تخمض دوموند دازيل ترولض ضد تمورت نيك تعمر داك كل شغل كيان تعمر ماجيسكول الا قاك داني تخمض لي زاناليز تخمض لي زاناليز داكي نابورت كال سبيطار انا شوف كنت نخمن ساكوت 8000 واحد 6 اورو كنيكا الفورمولير ني تروح باش دفع دفع داك تفكنا روسيون بعد تروح للبيرو واحد نيميغراسيون بلوس دانا كان كونطرا بلي تكري ضخم داك يعني تدخل تصل كونطرا ني زعما تدخل تصل نامبورت كال موتيل غاست هاوس داك يصفارن لا تخمض تكرو ضخم تكرو ديك تخم داك الكاريا بخام ديني سالن داك ماضي الكاريا رخيص واحد 200 اورو بار موا سل الغاز تريسيتي بلوس تخلص الديبوزيت زعما الزوار دي صور ديالنا كيطف واحد 400 اورو كني كذاك يطف تكرو ضاك ديخم كونطرا الواي بخام تعوضوا كاع كي دفعوا ومن بعد ما دفعوا غادي نقرا تفكنا روسيونيه تروح للبيرو وايضنين البيروني وايضنين دينا تخلص لي فري باش تخمن الاي دي ني تخمن لا كارطني لا كارت ايدونتيتير داكين كوريا فرس هادينا بلي جي وان فيزا كي تمودو نتي وكاع يخمن دوموند دازيل كي تفكن ديك 6 موا رينوفلابل باش تخلص لي فري سي 130000 كنيكات وان 130000 بريسك 100 اورو تخلصوا ابري 15 جور توغال دار دينا تفكن روسو توجور باش توغال دار دينا تفكن الاي دي ني داوي طوت الاي دي ني مثلا ماكشي تفكن السيمو مزوره صعيد راه الدار تخدم صعيد داني كاس دوموندير راك تعاون انك تفكن لاد صورتي انك تعاون باش تعاشر زعما لي برومي سيمواني مزوره داكي ثمورت كوريا تمدون كنيكات اونتر 480 دولار بار موا نيتي مدونه راه كشاره مزوارو بيان سور بري واحد موا ناشوف نيت فيرينا الكونت دينا ما تعمر الفورمولير ني كعاوننا كنيكات سي صور ديالنا تخمم النيميرو دو كونت نيك تفتح هاد الكونت ميم سو باسبور زعما تفتح هاد الكونت بانكير داكي راك تفيرين ابري ليكيفالون 480 دولار كنيكات شاك شهر في 6 موا ومن بعد شي ما تعود الاي دي ني اوبليجي فلاك 480 دولار كي زمر تاع شوط زمر تاع لي بروميي طون ميم تعود دي صور ديال كيديك زمر تاع شوط خير لا يسندكي الا بقى كتخمم باش تخمض اونوار بوندون لي بروميي 6 موا ني غتخمض اونوار داكي باش تخمض اونوار تروح هذا بيرو دو ماندوف لي بيرو دو ماندوف ني داكي قناص ارابايت تروح لاردينا تبونتي الصباح 6:30 7 الصباح هكنيكا تبونتي تمد اسم الناس اسم منك ابري ما كاين حوايج خدامني زمارك ياوي تخدم الخدمه داكي سي 8 صباح اما 5 مديت 3 سي 8 صباح اما 8 مديت اوفر تايم صافا لوزين وراك شي على لوزين يخدم اوفر تايم كي صافي فلاك تخدم راسي 8 ما 8 ما الا خدمنا اوفر تايم خدم نورمال لا جورني نورمال تروح تخمم سي 8 اما 5 مديت البيرو كي وين سلبيوس كي هو مدينه كيسرس لوزين تخدم بتكفي الخدمه اكي ديال انت اما البيرو تاع البيرو اكي خلص كاش الاخلاص مثلا ما تخمم سي 8 ما 5 مديت او ماجوريتي تخلصن
قريب 50 اورو بار جور. ما الا تخمض سي 8 اما 8 اوفر تايم راك تغلي داك نيكات بريسك 70 جوسكا 75 اورو. دابا اللوزينات يخدمن اش 24. ما الا تخدم السمانه تخدم اللوزين يخدم اش 24 يساعد دو جروب سمانه صباح سمانه دقيقه صافي يزمع تخمم سمانه صباح تخمم سمانه دقيقه سمانه دقيقه ثاني كيف ما الا تخمم سي 8 دقيقه اما 5 صباح تمد هناك نيكات واحد 70 اورو كنيكات سي 8 اما 5 صباح. ما الا تخمض اوفر تايم سي 8 اما 8 12 ساعه يعني راك تمدون قريب 85 اورو اي لا نوي. اخدم ذكي ماشي دايني سهل ندا خدي من ثماره العبد الا نيتان راه يخدم راه عيني وارن دي ثمورت الجزائر سي با لابين نديرو حيض مع غادي يخدم ذكي ناكيني دايني سهل قطاس اطاسي كيقارن نسلا نزرا يصور دين دي بركان دي ثمورت كوريا يصور دين دي بركان مثلا بصح باش انت تصور الا قول لك شي نات وغلط ذا بركان تخدمض تخمض هكا اونوار داني كتمطفن كلوزين خاطرش دي فوا سيرفيس ليميغراسيون كيصدمن اللوزينات تضمن مطفن كدينا تاكتفن تخلص ابروسي ليكيفالون 900 اورو كنيكات مليون كوريا مون تاك تاني داك واحد 900 اورو تخلص دابروسي. ما الا وعاف ديبوزال تصعد الاي دي ني تروح تخمض اونوار تفنك هاكشي عن ديريكت راك مورثان سي تكير ياكن دنيت مثلا الخدمه ذاك الخدمه تماره الخدمه يعتفن لا ماجوريتي لوزينات واتشي عندنا كل لي زافريكان وكنا كل لي زافريكان راه عندي عن لوزينات بوزان على الالومنيوم الخدمه تماره الخدمه العتاب ترفض تسرصد صافي اتنعترض مليح كني دنا العبد تنبرنا راه ثمورت الجزائر يتسكنا العتاب يطروح الناس سي با لابين هذه يرجو ذاك الخدمه يسهل لكن دي صورديين تخليش نخل الجزائر الخدمه يوعر باش تصعدي ضد اون سيمين ذاك تخدم هذا تفض لو ريتم منين سورتو ملي خدمت اوفر تايم سي 8 ما 8 كاع ناس 8 كاع ما 8 صباح ذاين وعرن سواطاس ضاني كتوجور خان الجزائر خان الجزائر العبد يمدن العتاب اثار واحد الناس باش نتعطي لها في الاول نكراون شويه لي زيماج سكلوزين عند خدمه كاينين باش كنت نفك بتيت اكزومبل تزرم مكتيكا الخدمه ابي بري ذاك مورت كوري خاصك كنيكات انتردات فيلم كلوزين نكراون شويه سنيكات ظلانوي دكياضي نخدم ولا شي لو شيف دو جروب ني شويه الخدمه بوم هكا مسيا نكرد شويه لي زيماج سكلوزين ني انا عندي نزيد نولي ابري نكمل انا ضرب قديم ذاكي دي مورت كوري ازل في الاول ل 11 ونص دقيق الخدمه نبدو 8 دقيق اما 8 صباح نخدم يعني اوفر تايم 12 ساعه سميك الوقت يلاقن اخدم دايني واعرنا كتوالي مكا ماشي دايني سالم باش نروح كانت خدمه هكا توالي لوزين بوزال ذاكي غالفانيزي نوزال هذا نوزال ثرن لان لي باسان لاسيد ومن بعد ثاني دواري لاسيد لي كلورير كليكال باش اسكس نوكس ديني ومن بعد ساعدينا الفورني لا ديكس الدون لو زينك نام كيتقارن اكد الالومنيوم اثنا داخل بعد دقيقه واحد 9 مينوت 10 مينوت في الحساب لو فيرني مازورنا ما مشطوح ما مقر ابرا تيدك نسينا تدد لا كوشني الالومنيوم تبروتيجي سفلا ابرا ثار كوامان تيتسوفو انا روح ديك تاع لومبالاج ابرا نعدي في ليلينا كذا نتوالم كيوكدي بسان لاسيد الكلور سارا نوزالا كار داخل باش سيكساك صديدني الكلور كيتشوك صديدني وزالاي ما تسارانا داخل الفوره كاينه يطرضيق يتنطيو د الالومنيوم مني بس يوار مليح سي تري طونجورو ما ديسنطيوها كانك دي حاز دا سحرقه كيسحرق باسكو يحمل الفوره كاينه 450 دوغري تصاوب من 500 دوغري
اطار دحال ولا ديسونطيو. Follow me from Uzbekistan. هاتين السلعة باين تكفى. هاتين فتح ديك تاع لومبالاج تومبالينا تشعل. هكذا نرفد سير ما يولي واس مثل الضروب بوك عيونت لي روتول 12 ساعة الخدمة. الجيري تشوا سارام make some wood yeah. غير حنا اللي رانا في الكوزينه. فوالا تي الماكله نسن الشوك تاع الحمير سباتشو واش داروا لنا هنا. If they see me like that, they give. الله يعرضك سمو عجمه ساكي تحفنا ناصي ساكي ولا شاف سم قيلي. عرفونا اليوم فلاش الروز ديما يلا لا سوب بيف يا يعني عنا الماكله ديالو حاجه تاع ماكله ماشي مليحه كاع بصح خدمه عذابه مو عاطين الماكله نطناشي كيض يوثي شفايك تقعطو حتى 5 الصباح. اي فوالا مثلا دوا كذا خديم دي ثمورة كوريا ان شاء الله تيلي لا فيديو كي وند الخدمه كا سي لوزين عندها خدمه كي وند نيدي افو خديم ذاكي دي ثمورة كوريا سلايف الحاجه تي النياره دي تزويره يعني عندنا لازي لكن لا دوموند نتخمم الله نيكات مستفاد غورك الواقع تربح ضد الوقت ني باش تريتين لا دوموند نيك ما الا تساعد راه لي دوكيمون سي سا جوستيفير ايفان كان كتف نريفو كتينا تبروفيتير ذا الوقت ني لا دوريني تستطافك نيكات باش تريتين لا دوموند نيك تستطاف سكواس د النص كنيكات زعما تلحق مع عامين تبروفيتي تقيم داكي تخدم تجمع ضاين وتزمرض اي بي مساعد ما تلحق تعدى الانترفيو ابري الانترفيو تاع ديك لا جوستيس الانترفيو تسطف الناس كواسا هذا سكواس نو ساكنين درنا باش تسوي الانترفيو ابري الانترفيو تاع ديك لا جوستيس داليكات اصطف واحد 6 موا كنيكات بي زعما كتفكن ورقه 20 جورنال شاكينات كيتير لو تيريتوار كوريا زعما تمضين دوزيام دوموند كنيكات وكتمو دونا الاي دي اكت كاشين كان سور لو باسبور
كتبرولونجي السيجور ديالك 3 موا يعني كاع سا ديبو شحال ما كتفين 6 موا غير زعما لك تاوي داني كاس تما اون تو زعما تا 3 سنين داك مورتن كوريا غتبروفيتي غتخدم غتجمع منهم الزمرات من بعد توالي ضي قراي كتهات واحد الجهه ثايضنين توالي لا ديستيناسيون ثايضنين توغادا ثمورث تقنع تويني تجمع تمقرض ملي كتخمض يدوني ثنيك إيه تاكي أنا إذا خدمت في مورتن كوريا وكي إذا طلع دوموند الله زيد ذاكي في مورتن كوريا تاكي دوامك تخمض تبرولونجي هاد السيجور نيك ذاكي في مورتن كوريا إن شاء الله غادي نسيو ضوند لنفون في كيون ديني دي اف الفيزا أو ذو خديم ذاكي دي في مورتن كوريا إيه كنت دير هنا ربي الدور تيدي تدون جست فادين ان غران ميرسي عمر جرافيكس افولوغو ياكي اجديد عندي خدمه كا ثير ميرث نيك عمر ثير ميرث يكونوا عندي توالين ارتوفات